هلا يا مرحبا ترحيب عد فال ثم عقال يقول الشاعر في ما قف العتبان ما يخشى دينك دوم حزم راكب طيب ويعرض على البطل ولكن انتبه للسر بين الناس لا يخشى تشرب الفنجان ابن مشهور ظنه ما سمح لك تشرب الفنجان تدهل لحيتك ولا تكحل عينك العمشة تدهل لحيتك ولا تكحل عينك العمشة ابن مشهور Yeah.
ترى مالك يا ابن متروك بين اهل الوفا مدخل. غني مهلا قدرت تماشي العتبان بالممشى. هذا شاعر جهينه بالقصايد يضرب الامثال. يشوفونه جهينه في نظرهم كانها العشاء. من أين الدفى روحك في المعارك يا لطيف الحال؟ من أين الدفى روحك في المعارك يا لطيف الحال؟ مصدق وعي الريوت ولا ضحك الحرشة؟ بعد 5 سنين تلبس بشت ابنها العلا. لعلك بعد 5 سنين تلبس بشت ابنها العلا. لو ان الفرق ما ينقاس بين الحشوة والهرشا. نصيحة لا تزعلنا ونضرب بك على التمثال. ونذر الكحل يا مجنون وسط عيونك الطمشة. لا تزعلنا ونضربك على التمثال. انا اللي صار لي منزال وانتم مالكم منزال. ترجون الخيال اللي من القبلة يا يدوب انشا. لا يدوب انشا.
وراه لا تحسب العود ما خلف وراه عيال ترى حظك رمى بك غصب بين الحوت والقرشه.